باش نحاول غير نوضح لك علاش انا هنا وعلاش انا بغيت ندير هذا الفيديو وعلاش انا كن partage معك ال résultats ديالي وهذا الشيء كامل، باش ن partager معك علاش انا كندير هذا الشيء، plutôt علاش انا درت هذا الشيء. donc هادشي اللي كاين الدراري. انت خدام غير affiliate، يعني انت خدام غير عند واحد، يعني هو اللي كيدير كل شيء، انت غير خدام عنده وانت كتطلع ليه الاصل les produits ديالو، لحقاش les produits والسلعه هو اللي كيشريها. كتشوف produit، يعني انت بعد ما يطلق هو ال ads كتطلقوا ليه انت كتطلق ليه ال ads وانت كتقلب على ال client وانت كتجيب مبيعه، donc هو اللي كيخلصك، يعني كيعطيك، هو اللي كيعطيك pourcentage ديال 15%. هو شاري produit وحاطه وانت كتطلع ليه ال ads، فعوض ما يطلقه هو كتلقاو ليه انت، هو كيعطيك 20% ولا 15% ديال الربح. وقدر كاع هذيك ال payment method اللي خدام بها انت تقدر تسد، يعني اللي تسداتش الفلوس مشاو، ضارب تماره على الخوى الخاوي. انا ما كنقولش هادشي ما مزيانش، تخدم بال affiliate يلاه بادي، نقدر نقول لك هادشي مزيان، mais انا غنجيش غير باش نشرح لك شنو هو ال digital product وعلاش ال digital product يعني كيبقى احسن من ال physical product بالاف ديال الدرجات. اول حاجه، انا ما جيتش عندك وقلت لك خويا اجي tester. كاينين بزاف ديال les produits digital اللي win product، غير هما كيكونوا high risk. يعني high risk، نقول لك high risk ça veut dire انه مثلا كتبيع ال brand، فهمت؟ كتبيع ال brand، مثلا اللي قلت لك IPTV. IPTV ما تمشيش معايا بالعقليه ديال المغاربه، ما تمشيش معايا بالعقليه ديال انك مغربي بالرجوله، فهمتي؟ نجيك من الاخر، عقلية ديال المغربي كيقول لك وكاس العالم سالا، فهمتي؟ الا جينا في هذا الموضوع نقول لك واه Champions League غتبدا، وهو في الالمان البطولة ديالهم غتبدا، في السباليون البطولة غتبدا، فهمتي؟ في الطاليان البطولة ديالهم كاين، يعني العام كامل كاين بطولات، فهمتي؟ انا غندير معك بعقيدة انك اخويا راه غتبيع واحد ال produit digital high risk، ياك؟ mais ما غتبيعوش في المغرب. هادي اول حاجه، في المغرب ما غتبيعوش. الا كاع ما قلنا لك IPTV، غادي نقول لك اسيدي غتبيع مثلا digital product بحال المايكروسوفت، يعني بحال l'Office 16، Office 19، بحال ال Windows 10، ال Windows 11، بحال 365. الا كاع ما قلت لك هادشي هذا هو win product، ما احتاجش tester. انا قلت لك دابا نقدر نقول لك غادي تبيع les antivirus، مثلا تمشي تبيع Kaspersky. الا قلت لك مثلا تمشي غتبيع Adobe، هذا produit digital، وهذا ال produit digital ما كيحتاجش ال confirmation، ما كيحتاجش تخدم بال affiliate، ما كيحتاج حتى شي واحد اللي تعيط ليه. Plus de ça، اصلا فاش كتجيب مبيعات في ال drop وفي ال COD، كاين اللي كتعيط ليه عندك المبيعه وكيقول لك ال retour ولا ما كيجاوبكش. donc عندك ال retour، تقدر انت ما كتخلصش في ذاك ال retour، يعني فلوسك مشاو، فهمتي؟ donc انا كنقول لك هذا produit digital، يعني من الاول win product، يعني حنا واحد 200 دولار ديال ال test حيدناه علينا، هذيك زايدة فينا في ال ads، وحنا كاع ما غنديروا ال ads ب 200 دولار كامله، فهمتي؟ غتبدا ب 20 دولار، donc هذيك 200 دولار غتطلق بها ال ads مده ديال 20 يوم، 20 يوم ديال ال ads، هذيك 200 دولار الا قلنا يعني budget ديال ال ads بوحدو، يعني 200 دولار كاملة تطلق ads. انت ماشي خصك website وداك الشيء و tester 200 دولار وتلقى هذا تشري السلعة ولا شنو غدير. donc كما قلت لكم الدراري، مثلا حنا غادي نبيعوا ال IPTV، شنو غادي خصنا؟ بزاف الناس كيمشي مثلا كيقول لك انا غنصايب store في Shopify ولا في اي plateforme. هذا هو اكبر غلط، اكبر غلط انك كتمشي كتخدم في شي plateforme. هذا هو الغلط الاول. حاجاش كدير الخدمة اللي كيديروها كاع الناس، الخدمة اللي كاينه في يوتيوب اللي كيعلموك، انه كيعلمك كيفاش تخدم، كيفاش انك غتمشي plateforme وسهله، كل شهر تخلص لها 23 دولار، 24 دولار. لا، الخدمة اخويا كيفاش كتمشي بحال ما كذا، غتخدم from scratch، يعني غتصيب واحد ال website بال design اللي ديالك انت، كيكون personnel ديالك انت، وغتفنن فيه كيف ما بغيتي. donc شنو غيخصك؟ غادي يخصك يعني domain name، سميه ديال داك ال site، راه investissement، mais هاد ال investissement خفيفة عادي، هادي soit درتيها في هنا soit هنا راه نفس الحاجه، غير هو اللي خدمتي website ديالك راسك غيتقام عليك اقل، ارخص، ويقدر مثلا في Shopify ولا في شي plateforme اخرى غيتقام عليك عام كامل بواحد 300 دولار. هنا غتحتاج مثلا domain name وغتحتاج hosting، هادشي كامل غيتقام عليك ب 100 دولار، يعني 100 دولار عندك domain name وعندك hosting ومده عام كامل. وتقدر هذاك ال hosting يعني تحط فيه اكثر من 50 website اخر، يعني تقدر تحط في ذاك ال hosting ديالك 50 store اخرى، تصيب ستورات وتحطهم في هذاك نفس ال hosting. donc انت الا بغيتي دير هذا الشيء في plateforme اخرى، خاصك كل store كتخلص عليه، كل store كتخلص عليه. Par contre الا جيتي انت وصيبتي خديتي hosting ديالك لمدة عام، تقدر بهذاك ال hosting اللي كيتقام عليك ب 100 دولار، ياك، غتهوستي فيه 50 store. احنا فكينا من هذه القضيه، يعني 50 store، يعني غدور فين ما درتي ما غتلقاش بحال ما انك تصايب راسك. وحاجه اخرى، soit انك تخدم بال HTML، يعني تشد site copier coller تحطو عندك كيف ما وريت، غندير غتشوفها في فيديو. sinon غتخدم from scratch. From scratch الدراري، واحد خدام عندي صايب ليا فيديو from scratch من الاول حتى الاخر. يكفيك انك غتدخل story الاخرى ديالي، غتلقى في التليجرام ال lien ديالي ديال التليجرام، غتكليكي فيه، غتدخل، غنحط لك ال lien تما، فيه فيديو كيشرح لك كيفاش انك développer website ديالك، يعني بال design بكل شيء. فيه تقريبا شي 40 دقيقة بالصوت بكل شيء، غتفهم كيفاش انك غ développer website كيف ما بغيتي انت، كيف ما بغيتي انت غترسمو website، كترسمو، فهمني، كترسم website ديالك. Donc هنا انت يعني باش يعني développer ال website ديالك فابور، فهمتي؟ غير هو غتصايبو انت. انا ما غاديش ندير لك داكشي ديال القطيع، غنقول لك ها انت دير copier coller. لا، ما كاينش، ما عنديش copier coller. بقاش انا تقهرت بدوك الفيديوهات ديال اليوتيوب ديال الخوال الخاوي. بغيت ن partager هذا الشيء. انا غنعلمك كيفاش. هذه اول حاجه. Donc ملي غتعلم هذه المهارة غتكون créatif. الا كنتي créatif، انا ماشي باش نقول لك بيع ال IPTV، لا، جاي باش نوريك ها انت كيفاش غتولي انك انسان غتصايب store ديالك وتحط فيه اي حاجة بغيتي.